اقعد. اخوان، لقينا اليوم الكهرباء طافيه، القوري مبيوق، فاخترعنا هذا الاختراع. هذا البطل خلينا بيه ماي وخلينا بيه شاي، وقمنا بدورنا، شعلنا النار، وهاي العملية تشوفونها. خاف يعني بعض الاخوان ما عندهم قوري، ما عندهم غلايه، ما عندهم طباخ، يشعلون النار ويخدرون بالبطل. تمت العملية بنجاح. بس شنو اوصيكم، البطل يكون متروس لحد القبق هنا، والشدة حتى شنو؟ نزل ما يصير القبق. بيه يعني نزل البطل. تنفس ويطق ويروح من عنده الشاي. فاحنا هسه شنو خلينا نسبه ينخسف ينخسف. يعني ينخسف، العفو، خلينا نص سيسي حتى شنو نراويكم هاي الفقره، يعني لان هاي الفقرة شوية يعني راد لها خبره. وتمت اليوم عملياتنا احنا بنجاح، كل باشراف سلام.